السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم عندي في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا غادي نشارك معكم كما كتشوفوا الزواقات ديال المعلم. هنا الجلال مخدومين بالسفيفه والزواق المعلم، شكيلات مختلفين، الزواقات مختلفين وزوينين كيجيو انيقين. مرحبا بكم، اللي عجبتها شي حاجة تسكرينيها وتصيفطها لي في الواتساب. مرحبا بكم والف مرحبا. كاينين هكا موديلات غادي ترضي جميع الاذواق، موديلات خفاف وموديلات مشارجيين بحال هذا الشكل، كتجي فيه الزواقه هكا في اللون وثوب جلابه في اللون. وكاينين الزواقات عاوتاني بحال هكا مخدومين بالطرز اليد والسفيفه. وكاينين هكا موديلات ديال الزواق المعلم السفيفه والعقاد، موديلات خفاف وموديلات مشارجيين على حساب كل واحد والذوق ديالو. اذا مرحبا بكم، اللي عجبتها شي حاجة تسكرينها وتصيفطها لينا في الواتساب. مرحبا بكم. هادو هما الموديلات اللي غنشارك معكم اليوم، نتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم، وما تنسوناش ب les likes ديالكم والتعليق وال partage. اشتركوا في القناة اللي مازال ما اشتركتش. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.